في هذا الفيديو غنشوف المسألة الثانية. يبيع صيدلي صنفين من الدواء الخاص بمرض معين. ثمن الصنف الأول 30 درهما للعلبة الواحدة، وثمن الصنف الثاني 50 درهما للعلبة الواحدة. إذا علمت أن الصيدلي قد باع 28 علبة من الصنفين معا بمبلغ 1000 درهم، فما هو عدد العلب التي بيعت من كل صنف؟ نصغر دابا لينونسي النص ديال المسألة. دونك نعتبرو هادوك الصنفين هما هادو، هذا غنسميوه الدواء الأول وهذا الدواء الثاني. دونك لو بروميي ميديكامون et le deuxième médicament. نحاول الآن نستخرج المعلومات المهمين في المسألة. دونك أول معلومة هو أنه الدواء الأول الثمن ديالو 30 درهم، الدواء الثاني الثمن ديالو 50 درهم، وأن الصيدلي قد باع 28 علبة. 28 علبة راه مخلطة بين كلا الدوائين، الدواء الأول والدواء الثاني، بمبلغ 1000 درهم. دونك ديرو بوز للفيديو وحاولوا تجاوبوا على هاد المسألة. غنبدا دابا الجواب. دونك لا بروميير ايطاب سي دو شوازير لي زانكوني. المرحلة الأولى هو اختيار المجاهيل. Donc, soit X le nombre des boîtes du premier médicament et Y le nombre des boîtes du deuxième médicament. Donc X هو عدد العلب ديال الدواء الأول ولا الصنف الأول، و Y هو عدد العلب ديال الصنف الثاني الدواء الثاني. ندوزو لا دوزيام ايطاب. mise en système et résolution. صياغة نظمة وحلها. دونك هذا هو السيستم اللي غيكون عندنا. دونك المعادلة الأولى، la première équation, le prix du premier médicament c'est 30 et le nombre des boîtes du premier médicament c'est X. Alors on dirait 30 fois X plus la même chose pour le deuxième médicament. Le prix c'est 50 et le nombre des boîtes c'est Y. Donc il a donné l'addition, on va trouver 1000 dirhams. 1000 درهم هو المبلغ باش باع الصيدلي ديك 28 علبة. بالنسبة للدوزيام إيكواسيون، المعادلة الثانية، محدا 28 مخلطة بين الصنف الأول والصنف الثاني، يعني لا صوم ديال X avec Y سي 28. Donc on va nommer les deux équations E et F. في البروبليم فايت كنا استعملنا لا ميثود دو سبستيتيسيون، غنحاول نغير واحد شوية. هاد المرة غنستعمل لا ميثود دو كومبينيزون لينيير، طريقة التأليفة الخطية، وغنهتم بلي كويفيسيون ديال X في لي دوز إيكواسيون. هنا الكويفيسيون ديال X في ليكواسيون E سي 30، وهنا الكويفيسيون ديال X في ليكواسيون F سي 1. غنحاول أن لي دو كويفيسيون يكونوا بحال بحال، يكونوا متساويين، وباش يتحقق ذلك on va multiplier l'équation F par 30. J'ai multiplié l'équation F par 30. Ça veut dire qu'on doit multiplier les deux membres par 30. Dans le premier membre, on développe, et dans le deuxième membre, on calcule ce produit. المعادلة E ما يطرأ عليها حتى شي تغيير. من بعد التبسيط غنحصلوا على واحد المعادلة جديدة غنسميوها F بريم. دونك لاحظوا أن المعاملين ديال X متساويين في كلا المعادلتين. من بعد دابا غندير واحد العملية في نظركم إلا بغينا نتخلصوا من الحد اللي فيه X. دونك شنو هي العملية غنقوموا بها بالنسبة لي دوز إيكواسيون E et F بريم؟ دونك إلا فكرتو مزيان غيبان لكم أنه لوبيراسيون كونفونابل سي لا سوستراكسيون، طرح هو اللي غنديرو، والترتيب ما كيهمش. درتو E موان F بريم ولا F بريم موان E ما كيهمش، غير هو داك الترتيب اللي اختاريتي خاصك تحترمو حتى للنهاية. Donc en faisant l'opération suivante, donc j'ai choisi de faire E moins F prime, donc l'équation E moins l'équation F prime. Donc on trouve, donc le premier membre moins le premier membre، الطرف الأول ناقص الطرف الأول. بدينا بلو بروميي مومبر دو ليكواسيون او، بديت بالطرف الاول ديال او حيت انا قلت او موان اف بريم.
يعني خاص في الجهة الأخرى خاصني ندير دوزيام مومبر موان لو دوزيام مومبر، يعني ندير دوزيام مومبر ديال او موان دوزيام مومبر ديال اف بريم. دونك 1000 موان 840 راه الا مشيت درت العكس هنا درت 840 موان 1000 راه تكون عندي واحد ناقص زايده وهي اللي غتخسر ليا الجواب في الاخير. دونك نكملوا. Donc, on doit enlever les parenthèses. Les premières parenthèses sont précédées par plus. Ça veut dire qu'on va garder les mêmes signes. هاد الأقواس مسبوقين بزائد، يعني إلا حيدتي هاد الأقواس ما خصكش تغير الإشارة ديال هاد الحدود. هاد الأقواس الثانية راه مسبوقين بناقص، يعني خاص ضروري تغير الإشارة ديال هاد الحدود. هاد 30 إكس قبل منها كاينة بلس يعني غتحول تولي موان. لا ميم شوز بور 30 إيكغيك كاين عندنا بلس يعني غتولي موان. Donc on a deux termes opposés, donc leur somme c'est 0. Donc il va nous rester 50y moins 30y. Puisque ces deux termes sont de la même famille, donc on peut les additionner ما حدد الحد إلا هما نفسين، donc نقدروا نجمعهم. donc إلا جمعناهم غيعطيونا 20y. donc خاصنا نفكو هاد 160 غنكتبو 20 في 8. donc on doit décomposer 160 en 20 fois 8 pour simplifier par 20. donc à la fin on trouve y égale à 8. في الأخير غنلقاو y يساوي 8. دابا لقينا لا فالور ديال y بقى لينا x. راه دايما فاش كتلقى لا بروميير انكوني لا دوزيام راه سي فاسيل ا كالكولي. دايما الا لقيتي المجهول الاول المجهول الثاني ساهل انك تلقاه. دابا باش تلقى المجهول الثاني يكفي انك تعوض في شي معادله فيها لي دو انكوني، فيها x وفيها y. دونك انا اختاريت، خاصك ديما تختار ليكواسيون اللي غتجيك ساهله في الحساب. دونك جي شوازي دو رومبلاسي y par sa valeur dans l'équation f، حيت اف هي اسهل وحده، حيت لي كويفيسيون ديال لي زانكوني سي 1، المعاملات ديال اكس و y واحد. دونك غنعوضو y par sa valeur، ça veut dire par 8. donc là عوضنا y par 8. si on remplace y par 8 on doit déplacer 8 vers le deuxième membre avec changement de signe. donc 28 moins 8 20. donc x égale à 20. donc x كيساوي 20. donc نكملو الجواب ديالنا بلا conclusion. ainsi le pharmacien a vendu 20 boîtes du premier médicament et 8 boîtes du 12e médicament.